صديقي الفرنسي، هاد la petite vidéo موجهة ليك انت، عشاق هاد المنطقه. هاد المنطقه، اولا نحددها جغرافيا، هاد المنطقة مسميه غوجين. قلب عليها في انترنت غتلقاها. من قبل ما كنت كنفتش عليها ما كنلقاهاش، دابا oui، elle existe في Maps. Alors في الوسط ديال la vidéo، في الصوره، غيبان لكم des câbles تما ديال الضو، وكاين واحد transfo تما. هذيك هي ما يسمى بطريفه، دوك les câbles اللي جايين من طريفه. OK، donc حنايا تقريبا في المنتصف ديال الطريق باش نوصلوا لذاك الجبل. راه هو واقفين حدا واحد، باش غادي نقول، واحد شبه immeuble مزيون، باقي كنظن باقي جديد، باقي جديد. هانتوما كتشوفوا هنا كاين السيما وداك الشيء. واللي ثار الانتباه ديالي هو هذا المسبح. ها هو هنايا، ها هو الماء كتشوفوه، مع كاين شوية د الريح دابا. اللي جا هنايا برافو ليه ودار هاد السكينة هنا. j'espère تكون هادي، ولا كنظن كما قال الصديق اللي معايا بان يمكن لا دخلنا ال Booking ولا ال Airbnb ولا فحال والو نلقاوها كتكرا هنا. اللي بغى يجي لهنا، le calme total. اسمع الريح، juste الريح. وفي le fond ديال هذا كاين تما طريق اللي كتجي من طنجة وكتمشي في اتجاه البحر، سميتو Tanger Med، ميناء طنجة المتوسطي. و en face معانا c'est البوغاز، المضيق. واللي في طنجة وما جاش لهنايا، اش غادي نقول، راه ما عايش. Je plaisante. اللي بغى يجي هنايا، واخا ما عنده السياره، يمكن له يشد البيس اللي كيدي ل Tanger Med ويقول للشيفور ينزلو في غوجين، وفي le retour عاود يسول. تقريبا في كل نص ساعه، bon، بين طنجة و Tanger Med كاين واحد كيخرج على راس كل ساعه، كيكروازيو في الطريق. يعني جهدك غتسنى نص ساعة وتلقى ال bus. و de préférence ما يجيش الواحد بوحدو، يجي accompagné باش يتونس في الهضره. On sait jamais، لان ملي كطلع للجبال وهذا كاين petit risque. وجيبوا معكم خلاص الواجبات ديال ضروريات المشي طويل، ماشي كتمشي واحد نص ساعه، لا، تعول على 3 4 سوايع. فيها المتعه، فيها الراحة النفسيه، فيها بركة من الهضره. ياك صدعتكم، تشاو. Alors الشيخ قرسيفي، صديقي القرسيفي المغربي الحر، انت ايضا انا كنعرفك من عشاق هذه الخرجات. ماشي انت، فرنسا الحمد لله. السي عبد اللطيف، واخا ما بقاتش la communication بيناتنا، المهم راك في ال mémoire، القلب. اش غادي نقول، الوجدي ديالنا وراه عارف راسو. المهم الاصدقاء بزاف من nuestro amigo de طنطان، يلا اول طنطان. تنسات لي ديك المنطقة اللي انت منها، باش نذكر غير المنطقة وانت غتعرف. المهم انا كنعرفك راك كتبع هاد الفيديو ديال الخرجات. هاد الخريجه هادي ان شاء الله الا جيتي نديروها ensemble. اطلالة هنايا كيبان لكم في مرمى البصر. Bon، كاين الريح بزاف، ما عرفتش الصوت واش كيوصل ولا لا. La vidéo كتفيبري شويه، لان كتعرف ملي كنكونوا طالعين في الجبوله. لا، bon، نحاول نحط التليفون دابا، je crois بانه راه ثابت شويه. Donc la vue هنايا هي Tanger Med. ما واضحاش الرؤية اليوم بزاف. Tanger Med والمناطق المجاوره، الميناء العسكري و ainsi de suite، وجبل موسى. راه تحت السحاب، تحت السحاب يبان لكم واحد الكتلة صخريه وحداها واحد l'éolienne، راه كتبان بزاف، كاينين les éoliennes تما. هذاك هو جبل موسى وهذيك هي la Mujer Muerta، la Méditerranée bien sûr. والمنطقة اللي كنصور منها تقريبا لشبه، جينا من غوجين، جينا لهنا المنطقة هذه. يلا mes chers amis، à la prochaine. تحياتي للسي سعيد اللي كيتبعوا هاد la chaîne. الريح بزاف mes chers amis. كاين واحد la petite vue panoramique. دابا الوضع اللي واقف فيه انا، الله، تقريبا يمكن نسميوها مفاجأة. يلا بين هاد الشجيرات هنا غادي نخلي هاد القضية للشداد يعرفوا منين كنصور. الدراري ديال ابن بطوطة Rando Tanger، c'est sûr غير يشوفوا غادي يعرفوا المنطقة. شوف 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 على منظر كي داير، شوف، c'est pas beau؟ المغرب، المغرب غادي غادي غادي. تهلاونا غير في الاسعار ديال الخضر والفواكه واللحوم والالبان، والمغاربة ياكلوا مزيان. اما البلاد راه غاديه، والله الا غاديه، c'est extraordinaire. راه ما عندي املاك، ما عندي عبا، عندي دويريه بحالي بحال باقي المغاربه. المغربي دائما كيبذل المجهود انه يدير السكينة ديالو. ما تبقاش عاود انت شيباني ويجي واحد يدق عليك يقول لك راه الفلوس الكرا. المهم كتحس بانك vraiment vraiment داك الانتماء الكبير لهذا الوطن كتكون عندك فيه شي. المهم شي titre، انا راه والله ما عندي titre لحد الان، ولكن عندي السكنه. Bon، في une coopérative، و la coopérative راه حنا en train de عاد الاجراءات ديال التحفيظ و et cetera، ça prend du temps، mais الحمد لله ما كنخلصش الكرا، نعمه. ولكن les prix راه بحالي بحالكم، حتى انا كنمشي لل marché. يلاه مشيت هادي واحد 2 jours وهذاك الشيء flambant صراحة هي هادي. ولكن ملي كندخل في حوار مع، bon، في حوار entre comillas، مع الفلاحة في السوق ديال الدراداب وهذا، كيبداو يعاودوا لي راه دوك الوسطاء هلكوا السماسريه، راه قهرتوا هاد البلاد السماسريه بزاف. حاجة كتخرج ب4 دراهم كتوصل لك انت ب 14 دراهم، 10 دراهم ديالاش؟ هاد المازوت بابا بشحال ما كان، ما يمكنش في الكيلو. اتقوا الله في هذا الوطن. بلاد انا قلت لكم غادية مخيره. دوك اللي كيديروا يدهم في الصندوق، كنت حشم واتقى الله وكل ولادك الحلال. المهم نبقاو في المغرب النافع. المغرب النافع غادي مزيان وردوه كامل نافع ان شاء الله. تحياتي. باقي عاقل، جيت انا وبعد مشيت لهاد الطريق باقي صغار. بنتي بقاو عاقلين عليها بواحد الجملة كتقول لي حلاله بابا، ديك الرا ما كانتش كتخرجها. Voilà. بيضة كانت عندك. لا، وغير شريف هذا شو.